بالنسبه لهذه الحصه دائما غنكملوا الدرس ديال الموجات الميكانيكيه المتواليه وغنشوفوا واحد التفكير. كنا شفنا قبل ما يسمى بالسرعه. اذا كنا تعرفنا على ان السرعه كتساوي المسافه والمده الزمنيه المستغرقه. كما قلنا المسافه المكان الوقت والسرعه. اذا كانت السرعه هي المسافه على الوقت، شحال كتكون المسافه؟ في فوا ديتا تي. اذا المسافه او المسافه شكون هي في تي فوا ديتا تي. وشحال تكون ديتا تي؟ دي سو في. دونك هادو كامل علاقات بيننا وصلنا لهم. غنشوف الان ما يسمى بالتأخر الزمني طول. التأخر الزمني طول. نعتبر تجربة هنا موديل اس وهنا موديل ان. دونك هنا الموجة فاش كانت في موديل اس غيكون الوقت هو تي اس، وفاش توصل لان غيكون الموديل هو تي ان. إذا شنو هو التعريف ديال السرعة؟ في هذه الحالة قلنا السرعة هي المسافة على الوقت. بصفة عامة السرعة هي المسافة على الوقت. شكون هي المسافة المقطوعة في هذه الحالة في هذا المثال؟ شنو هي المسافة المقطوعة في هذا المثال؟ اس ام. هي المسافة اس ام. وشنو هو الوقت الداخل؟ تي ام غيكون هو تي ام ناقص تي اس. إذا هذا العدد هذا اللي هو تي ان ناقص تي اس غنسميه هو طول اللي غيتسمى تأخر زمني. نشرح. قلنا بصفة عامة السرعة هي المسافة على الوقت. المسافة المقطوعة هنا غتكون هي اس ان والوقت اش غيكون؟ غيكون هو تي ام ناقص تي اس. هذا العدد هذا اللي هو تي ام ناقص تي اس كنرمزو ليه باش طول، حتى هو كيتحسب باش بالسكوند، كيتسمى التأخر الزمني. إذا كانت تي ام ناقص تي اس هي طول، كي غتولي العلاقة ديال السرعة؟ كي غتولي السرعة؟ شنو التعبير ديال السرعة؟ إذا غتكون هي اس ام على اش؟ على طول. إذا اش درت؟ هاد تي ام ناقص تي اس باش عوضتها عوضت الطول. إذا غتولي عندي في طول هي شنو هي؟ هي اس ام. شحال غتولي نقوم من هنا؟ هي اس ام على في. إذا هذا هو التعبير النهائي. إذا شنو هو التأخر؟ اش كيساوي التأخر؟ كيساوي هو المسافة على السرعة. إذا شنو هو تعبير التأخر؟ التأخر الزمني هو المسافة على السرعة. إذا خديت مثال موديل أ هنا موديل بي، شحال يكون التعبير ديال الطول؟ هاد الطول اش يتسمى؟ يتسمى التأخر الزمني بين النقطتين أو بي. إذا بصفة عامة النقطتين شكون هما؟ اس ام. وفي هذا المثال شكون هما النقطتين؟ ا و بي. باش تكون في البسط في بلاصة اس ام غتكون المسافة ودائما غتبقى السرعة. فهمت؟ يعني دائما بالنسبة للتأخر الزمني شنو كيتبدل؟ كيتبدلو غير النقطتين. بحال مثلا المثال خديت ا او بي. دونك إلا خديت ا و بي غتكون المسافة هي ا بي. إذا ناخذ مثال آخر، خديت مثلا ا و ان، شحال تكون في الوسط؟ شنو هي؟ تساوي ا ان على في. فهمت؟ إذا هذه هي العلاقة العامة. اش تقول العلاقة العامة؟ العلاقة العامة كتقول أن التأخر بين النقطتين يساوي المسافة بين النقطتين على سرعة الانتشار. إذا خديت موديل أ وموديل ان غيكون التأخر شنو هو؟ المسافة الفاصلة ا ان على السرعة. إلا خديت مثلا نقطة أخرى مثلا سي وهنا دي، شحال تكون الطول؟ السي دي. فهمت؟ هاد السي دي باش نحسبوها غتكون فاش؟ في المعطيات.
وفي ديك السرعات هي كتكون فيها شويه المعطيات. هذا ما يسمى بالتاخر الزمني. الان بعض الحالات حالات ديال الامتحان الوطني. غناخذ بعض الحالات ديال الامتحان الوطني. دونك غنحسبوا هنا سطح البحر، هنا البحر، غناخذ هنا واحد الباخره، فهم؟ هنا غيكون عندي واحد او، هاد او يسمى البائت، هاد او يسمى البائت. هنا غيكون ار يسمى المستقبل، يعني ريسيتور المستقبل. هاد البلاصه هادي غتسمى قعر البحر، هاد البلاصه غتسمى قعر البحر. دونك عندي هنايا البائت وعندي هنايا المستقبل، وهنا عندي قعر البحر. المسافه بيناتهم ما بين السطح، هاد البلاصه هادي غتسمى، هاد البلاصه هادي غتسمى سطح البحر، وهنا قعر البحر. المسافه الفاصله بيناتهم هي المسافه دي صغيره. دونك المسافه الفاصله بيناتهم هي المسافه دي صغيره. غناخذ السرعه مثلا 3 متر بار سكوند، وغناخذ المده الزمنيه هي مثلا 6 سكوند، مثلا 6 سكوند. دونك غناخذ السرعه هي 3 متر بار سكوند، وغناخذ المده هي 6 سكوند. السؤال هو احسب المسافه دي. نشوف السؤال هو شحال غتكون هذه المسافه دي، نشرح. دونك هذا لو هو عباره عن باعث، يعني الباعث غتكون اشاره على الشكل، وهذا غيكون مستقبل. هنا اش غيكون عندي؟ غيكون عندي هنايا سطح البحر، وهنا غيكون عندي قعر البحر. والمسافه الفاصله ما بين سطح البحر وقعر البحر هي المسافه دي. هذه الموجه هذه كتمشي بسرعه ديال 3 متر بار سكوند، والمده الزمنيه المستغرقه ما بين ارسال الاشاره واستقبالها، يعني هذا 6 سكوند هو الوقت الضائع ما بين ارسال الاشاره واستقبالها. السؤال هو نحسب هذه المسافه دي ما بين سطح البحر وقعر البحر. شنو العلاقه العامه اللي نخدموا بها؟ دونك في كتساوي دي على شكون مجهول هنا؟ هاد في عندنا، هاد في شحال عندنا في؟ 3 متر بار سكوند. الوقت 6. إذا شكون مجهول؟ إذا شحال تكون دير من هنا؟ دي غتكون هي في دلتا تي. غير هنا بالنسبة للمشكل عندنا هنايا هاد الموجة، هاد الإشارة كدير حركة ذهاب وإياب. يعني شفتوا هنا عملية هي انعكاس، يعني هاد الاشاره اش كدير؟ كتضرب هنا وكتعاود ترجع. الا ما كتضرب وكتعاود ترجع، يعني كاين انعكاس. ما غاتكونش عندنا الدير، غتكون عندنا الاثنين يدين، فهم؟ اذا كانت عندنا الحركه كتمشي وكتعاود ترجع، يعني عندنا انعكاس، غتكون عندنا الاثنين. اذا شحال تكون هنا؟ جوج دي. اذا شحال غتكون دي؟ إذا شحال غنحسب؟ بالنسبة للفي عندنا هي 3 6 على 2 هي 9 ديال الأمتار. دونك غنشرح علاش هنا السرعة درنا 2 دي، درنا 2 دي حيت عندنا عملية ديال اش؟ ديال الانعكاس، يعني غيضرب هنا وغيعاود يرجع. فون غتكون عندنا غيضرب وغادي يعاود يرجع، يعني غتكون عندنا 2 دي. يعني هنا ما غاديش تكون السرعة هي دي، غتكون 2 دي. إلا غتكون في هي 2 دي على الوقت، يعني 2 دي هي في دلتا دي. إذا المجهول شكون هو؟ هو دي. غتكون في هي في دلتا دي على 2. فهم؟ بالنسبة للحالة الثانية دائما في الحالة ديال الامتحان الوطني غناخدو هنا واحد الجدار، الجدار رقم 1، هنا جدار رقم 2 بحال واحد الحيط، واحد البودرة كتسمى خرسانة. دونك الخرسانة هي البودرة. البودرة شتو عندها؟ تيكون عندها فاص من هنا وفاص من هنا. صافي بحال البودرة ديال الحيط كيكون عندها فاص هنا وفاص هنا.
هاد البلاصه الاولى هاد الجدار الاول كيتسمى باعث. هنا غنحط الباعث. الباعث كنرمز دائما ب او. وفي الجدار الاخرى اللي هو الجدار رقم 2 غنحطو المستقبل اللي هو كيتسمى ار. المسافه الفاصله ما بين الجدار رقم 1 والجدار رقم 2 هي او. صافي؟ إذا المسافه الفاصله ما بين الجدار رقم 1 والجدار رقم 2 هي او. هاد التسجيل هذا ديال هاد واحد يعني ديال الباعث، يعني هو الوقت ديال الباعث. وهاد الاثنان هو شنو هو الوقت ديال استقبال الاشاره. يعني هنا واحد، هاد واحد شنو هو ارسال الاشاره. بين الاثنان هو استقبال الاشاره. السؤال هو احسب المسافه او. المعطيات عندكم السرعه هي 3 متر بار سكوند. دونك بالنسبه للقيم أن السرعه هنا هي 3 متر بار سكوند. وعند التسجيل بغيت المسافه من 10. عندي هنا الجدار رقم 1 وعندي هنا الجدار رقم 2. الجدار رقم 1 هو اللي فيه الباعث او، والجدار رقم 2 هو اللي فيه المستقبل ار. هذا التسجيل هذا واحد ديال هو المده ديال الارسال، او واحد شناهي هي مده ارسال اشاره، والاثنان شناهي هي مده استقبال اشاره. حنا بغينا المسافه او. شنو هو التعريف العام للسرعه؟ التعريف العام للسرعه هي المسافه على الوقت. التعريف العام شنو هو؟ المسافه على الوقت. هنايا شكون هي المسافه؟ المسافه شكون هي في الشكل؟ شكون هي او؟ يعني بلاصه دي اش تكون دي؟ شكون هي او؟ يعني شنو نحط هنا في الوسط؟ واش غنحط او ولا اثنين او؟ واش غنحط او ولا اثنين او؟ المشكل شنو؟ واش غنحط او ولا اثنين او؟ غتحط او وحده. علاش؟ لان هنايا غير مشات ومشات عندها، ماشي مشات ورجعت. فهم الاشاره شنو؟ من الباعث مباشره للمستقبل، ماشي بحال قبيله. كون كانت مثلا ار هنا، كون كانت ار هنا اش دير؟ غتضرب عاود ترجع، هي اللي غتكون جوج او. صافي؟ كون كان الباعث تماما، كون كان الباعث والمستقبل في نفس الجهه في الفاس، لا غتضرب وغتعاود ترجع. هذيك الساعه غندير ثاني او. دابا هنا لا، في التمرين لا، في كاين ار هنايا، يعني المستقبل كاينه. الا كان المستقبل هنايا، الا تكون المسافه بيناتهم فقط، الا غيمشي من او غتمشي عند ار، تكون عندي هي او، يعني ما تكونش اثنين او. الا تولي في غتولي او على شحال او؟ هي في ديتا تي. في عندي مشكل، هاد في هادي تمام، هاد في معطياكم هي 3. تيبقى المشكل ديتا تي. اش غنديرو؟ مليانين ديتا تي غنبدا من مليانين، غنمشي للشكل ديال التسجيل. ديتا تي شتكون؟ غتكون هي من هنا، كنحسب من هنا حتى هنا. إلا غتعطيني هي اللي ديتا. إذا ديتا تي مناش كنحسبوها؟ تنحسبها من هنا حتى هنا. إذا غتعطيني المسافة من هنا حتى هنا، شحال من تدريجة؟ 1 2 3 4. هي 4 تدريجات. 4 تدريجات فاش غنضربها؟ إذا غتكون ديتا تي شحال؟ هي 4 2 سكوند. يعني 4 ناقص 3 شحال غتكون ديتا تي؟ هي 8 10 ناقص 3 سكوند. إذا تطبيق عددي شحال غتولي او؟ بالنسبة للفي قلنا هي 3، وبالنسبة لديتا تي قلنا هي 8 10 ناقص 3. هي شحال عطيني؟ هي 2.4 10 ناقص 3 متر. صافي؟ يعني 10. بالنسبة لهاد الحالة اش قلنا؟ قلنا عندنا الباعث او هنايا والمستقبل ار هنا، يعني المسافه غتكون ما تكونش هي جوج، غتكون فقط هي او، حيت غير غادي يمشي ماشي غيمشي ويجي. كون كان غيدير هاد الحركه الذهاب واياب غتكون الساعه 2 او.
اذا العلاقه بصفه عامه كنعرفوا ان الدي هي الجانب ديال الدي. بالنسبه للدي غنعوضها باش غنعوضها او وتبقى لنا ديتا دي في المقام. شكون مجهول؟ او. اذا كان مجهول هو او غتكون او هي في فاش هاد في غتكون في معطيات شحال في هي 3 كيبقى لنا هذا المشكل. هذا الترتيب غنجبدها من اللي كاين فين غنمشي تسجيل رقم 1 تسجيل رقم 2. اذا غنمشي من هنا 3 حتى هنا غنحسب 1 2 3 4 هي 4 تدريجات. عندنا 4 فاش نضربها 2 ملي سكوند يعني 2 في 10 يعني درت هي 8 في 10. اذا النتيجه النهائيه عطينا هي 2.4 في 10 ناقص 2 متر. إذا غنشوفو الآن التجربة التالية. عندنا جوج ديال الحالات، حالة 1 والحالة 2. دونك هنا الحالة 1 عندنا دائما هذا هو الحل. دونك عندي هنايا مكتوب الوقت بالسكوند. إذا كان مكتوب الوقت بالسكوند هاد ليسباس هذا عنده سميت كيتسمى دلتا تي، كيتسمى مدة التشوه. دونك إلا شفنا هنايا تمام إلا شفنا بانت لي السكوند سواء بانت السكوند ولا الميلي سكوند عرف أن هاد ليسباس اش يتسمى؟ يتسمى دلتا تي اللي هو مدة التشوه. الحالة الثانية إلا كانت عندي هنا إكس سواء بالسنتيم سواء بالمتر هاد ليسباس هذا غيتسمى دي غيتسمى طول التشوه. إذا كاين جوج مسائل كاين طول التشوه وكاينه المدة. شنو هي المدة؟ المدة اللي كيبقى عندك الوقت. إلا كان عندك الوقت عرف أن هذه هي المدة. أما إلا كانت عندك هنا إكس عرف أن هذا هو طول. شنو هو التعريف العام للسرعة؟ هي الفي على دونك هاد في غتكون عندنا في المعطيات هاد دلتا تي هي اللي جبتها بالمليان. دونك اش غيصولونا؟ غيصولونا الدي. شحال غتكون الدي؟ غتكون هي الفي دونك هاد الفي كما قلنا غتكون في المعطيات وهاد دلتا تي هي اللي جبتها بالمليان. اش غيبقى لك؟ غيبقى لك تربيع عددي. دونك غنشرح. قلنا إذا كان عندنا الوقت بالسكوند أو بالميلي سكوند هذه المسافة اش تسمى؟ غتسمى مدة اللي هي مدة التشوه. دونك إلا كانت هذه المدة هذه السرعة غتكون عندكم في المعطيات والوقت هو غيكون عندنا شكون غيبقى عندي مجهول؟ غيكون مجهول هو غيتسمى طول التشوه. إذا هذه غتسمى طول التشوه. إذا هذا طول التشوه اش غيكون؟ غيكون هو السرعة فاش؟ في الوقت. السرعة غتكون عندكم مكتوبة في المعطيات ديال التمرين وبالنسبة للوقت هو اللي جبنا منها. صافي؟ الحالة الثانية شنو عندنا؟ عندنا إكس بالسنتيم. دونك الحالة الثانية كانت إكس بالسنتيم اشنو جبت؟ هنا طول. شنو التعريف ديال السرعة؟ مسافة ونرجعو إلى المدة. علاش غيصولكم هنا؟ إذا شنو عندي؟ في فاش؟ هي دي. شكون الجو غيكون؟ هي دلتا تي. شحال تكون دلتا تي؟ هي دي على في. هاد دي هي اللي نجبدها من هنايا وهاد في غتكون فاش؟ لو عندنا شي حالات إما غيعطيك الوقت غتجبد المدة ومن بعد غتستنتج طول أو العكس غيعطيك إكس غتجبد الطول ومن بعد تستنتج المدة. جوج حالات عندكم في التمارين. صافي؟ إذا قلنا هذه هي الموجة. هنا نقطة اس وهنا مثلا نقطة ان. شنو هو التعريف ديال التأخر الزمني؟ التأخر الزمني هو طول. اش كيساوي التأخر الزمني؟ هو المسافة اس ان على السرعة. إذا هذا الطول هذا اش غيكون؟ شنو هو التعريف ديالو؟ إذا كانت النقطة هي دي اس هنا الوقت اللي غادي سجلناه هو دي اس ولو وصلت للموجة ان اش غيكون الوقت دائر؟
هو تي ام. إذا شنو هاد الطاقة شكون؟ شكون هاد الطاقة؟ غتكون هي الوقت النهائي تي ام ناقص تي اس. نقدروا نكتبوا على الشكل عاوتاني اللي هي دلتا تي. علاش؟ لأن دلتا تي هي تي ام ناقص تي اس. فهمت؟ شنو هي دلتا تي قلنا؟ هي تي ام ناقص. إذا شنو الاستنتاج؟ النقطة غتقدر تكون هي دلتا تي. فهمت؟ أنا نشرح. قلنا لك هاد النقطة اس غيكون التسجيل هو اللحظة تي اس، ولا وصل لموجة نقطة ام، شنو غيكون الوقت؟ هو تي ام. شنو التأخر الزمني؟ التأخر الزمني هو طو. شنو طو؟ هو اس ام هنا. هاد التأخر الزمني اش غيكون؟ هو اللحظة النهائية اللي هي تي ام ناقص اللحظة البدئية اللي هي تي اس، اللي هي نفسها دلتا تي. إذا هاد طو واش منقدروش نسميوها هي دلتا تي؟ إذا غنرجعو للتعريف العام. حسب ما سبق كنشوف العلاقة ديالها ديال السرعة هي شنو؟ ديالها دلتا تي. شكون هي دي؟ هي في فاش؟ وشكون هي دلتا تي؟ من هنا هي ديالها في. لاحظ معايا هاد دلتا تي هادي شنو غندير؟ هاد دلتا تي قلنا هي طو. صافي باش ندير؟ غنحيد دلتا تي. شنو هو الوضع؟ يعني بعد التمارين ما نقدرش نخدم دلتا تي، ما نخدمهاش طو. يعني لو ما عوضنا غيعطيوك دلتا تي غيعطيك طو. دونك في كتساوي دلتا تي ايضا في كتساوي دلتا طو. الا كانت دي كتساوي في دلتا تي ايضا في او ايضا دي هي في طو. الا كانت دلتا تي هي دي على في ايضا طو هي دي على في. وهذه هنا كندير طو هي دي على في هي المسافه بين نقطتين. شكون النقطتين في المثال؟ هما اس ام. اذا هاد دي هنا تكون هي اس ام، يعني التأخر بين النقطتين اس و قدر نص اس ام تكون نقطتين ا و بي. شنو هي التأخر بين النقطتين ا و بي؟ قدر عاوتاني تكون التأخر بين النقطتين اس و ا. فهمت؟ دونك نبدل غير هاد دي. هاد دي شكون هي؟ المسافة الفاصلة بين نقطتين، وهاد المسافة الفاصلة بين النقطتين هي كانت في التمرين على حساب موضوعين اللي هما في التمرين. يعني مثلا نسولك قال لك اعطيني التأخر الزمني بين نقطتين اس و بي. اش ندير بلاصه دي؟ اس بي. قال عطيني التأخر الزمني بين نقطتين ا و ان. قال مثلا التأخر الزمني بين اس و ان. يساوي تبقاو تبدلوا غير هاد المسألة. صافي؟ نبغي لكم تاخذوا النقايات.